هذه من الوالد رحمه الله شاطر بن حجيج المعلوي العمري، يقول: سر يا نديبي على عود خفيف السقا مبدومة، عودا مضرب دارك الدرب من حمر العوادي، واندر في الازدر واقطع في المتن والدرب مرسومة، ولا تلوث لشرب الماء ولا ذوق زادي، واجرى رحل يتعدى بماشيك صرحة اليوم، وزل من عند سوق العين جوف الدرب غادي، واقطع مع السقا والفجان تلقى الحد مردومة، بين الذي عيدوا في الملتقى شيب الحدادي، ومر ضاحي المجازة واستظهر للدرجة والحومة، وبدا معري على قهب واستناح بين البلاد. وهذا حد ممعي منها، والسلام عليكم.